السلام عليكم خوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو. عندي لكم الخوت في هذا الفيديو واحد الخبر اللي صراحة راه بزاف مغاربة كاملين، زعما اللي شاف هذا الفيديو، اللي سمع هذا الخبر اللي واقع، غادي يتاسف بزاف صراحه. المهم، اللي جا في الخبر الخوت هو ان الشرطة تمكنت من القبض على 6 ديال الاشخاص قاموا بالاقتحام ديال واحد المنزل ديال زوج الناس مزوجين، يعني راجل ومراته، واغتصبوا الزوجة اللي العمر ديالها 33 عام. والمشكل انهم اغتصبوها قدام الزوج ديالها هو كيشوف، بعد ما ضربوه هو وتكرفصوا عليه عاد قاموا باغتصاب الزوجه. قاموا بالاقتحام ديال المنزل وقاموا بالضرب الزوج وقاموا بالتقييد ديالو، ربطوه يعني، وهادشي قبل ما يتعمدوا على اغتصاب الزوجة بالتناوب، بقاو كيتناوبوا عليها. هادشي وقع في مدينة العيون الشرقية، وذكرت بعض المواقع الإخبارية المحلية بأن الضحيتين كانوا مرتبطين، يعني مزوجين عن طريق زواج سري، يعني مزوجين غير بالسر. وهادشي هو اللي خلى المجرمين يدخلوا عليهم، حيتاش اعتقدوا بأنهم ماشي مجوجين، يعني غير عاشق والعاشقة ديالو.